جهاد هادو فيه. 10. يا انا ما محسوبش. المهم بسم الله الرحمن الرحيم. يعني هذه دوره، يعني تدخل الدورة الكروية، تدخل في اطار البرنامج المسطر تاع جمعية نشاطات الشباب المركب الرياضي جواري الشقفه، وهي تدخل في اطار يعني احياء تنشيط شهر رمضان يعني في الجانب الكروي. والدوره هذه داخله في اطار البرنامج المسطر السنوي للجمعية والمركب، وتهدف هذه الدورة الى ملء فراغ في طريقه هادفة ومفيدة. حاجة ثانية، لم الشمل نتاع العائلة الكروية. الحاجة الثالثة وهو الادماج الاجتماعي نتاع الكره اللي تلعب دور كبير في هذا. الحاجة الرابعة اللي تسمح لنا باش نعاودوا نحييو يعني المناسبات يعني في على مستوى السنة. هذه الدورة اللي لازم انطلقت اليوم 31 مارس، التي تعرف 20 يوما، يعني المدة نتاع 20 يوم. النهائي راح يكون نهار 19 افريل بحول الله. يعني تعرف مشاركة 8 فرق يعني من داخل البلدية وخارج البلدية، يعني ثلاث فرق يعني من بلديه الطاهر، وعندنا خمس فرق هنا من بلديه الشقفه. ويعني راح ان شاء الله راح تكون منافسه، وراح تكون الاثارة، راح يكون المتعة، راح يكون الفرجه. وهذا ما تقدمه يعني كره القدم، يعني كوسيلة من الوسائل تاع التقارب الاجتماعي، كوسيلة من الوسائل نتاع العملية نتاع الادماج الاجتماعي، كوسيلة من الوسائل نتاع اللي تسمح باش تحد من الافات الاجتماعية يعني اللي راها منتشرة على مستوى الواقع اللي رانا عايشينه. هذه الدورة ان شاء الله كما تكون راح ان شاء الله راح تكون هناك دورات اخرى ما بعد شهر رمضان، ونتمنى يعني الاخر تكون المنافسة مع بين كل الفرق يعني المشاركة. والحال في الاخير يعني نشكركم يعني على الحضور نتاعكم، نشكركم يعني على التغطية نتاعكم، ومرحبا فيكم يعني في كل وقت.